أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار. يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار.
يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا
عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار
يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار
يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار
ইয়া আজিজু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নবিয়িল মুখতার।